ايه ده بقى؟ خلي بالك، خلي بالك. ده عبيط ده ولا ايه؟ اصلا طلع سور. تمام. ده سلم عادي ماشي. وبعدين طلع سلم مش مايل. ماشي. ايه ده؟ ايه ده؟ مش فاهم ازاي ده الدخان ده طالع من المدخنه بتاعت البيت. لا مش فاهم دي. ماشي. ده على البحر اصلا. تمام. لا هركز دول 4 بيضات فيهم بيضه ورا الكوبايه. في اصلا طلعت مش بيضه. تمام. ده كلب هيعمل معايا. طلعت كيسه. لا نركز شكلي بقى وحش. دي انا عارفها. ده مش نازل في الميه، لا ده نازل على الارض على التلج. دي انا عارفها، عيب عليا، شفتها قبل كده. واقف من غير ما يسند على السلم. هيقع. ده مش واقف على السلم اصلا. ماشي هنركز. قعدت على الكرسي عادي. تمام. وبعدين مش كرسي اساسا. وبعدين طيب انا عمال اتغفل. ماشي. ده باين عليه انه مش كلب يعني، بس يعني دي عبيطه دي. ماشي. بس انا عمال اتغفل لازم اركز. ماشي. ده واحد بيتمشى عادي بيصور الخضره. دي ميه مش خضره. الميه الخضره دي. لا ايه ده؟ نركز بقى. دي ميه مش طريق. الله عيب عليكو، مش انا اللي يضحك عليا. الله عليا.